السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست بيناتنا. صراحة اليوم يا ريتك تجلسي حدايا، خدي لك كاس ديال اتاي سخون وخليني نهضر معاك من القلب للقلب، كأخت كصديقة وكوحدة عارفة بلي هاد الثقل اللي هازة فوق كتافك راه ماشي ساهل. واش عمرك سولتي راسك علاش ديما حاسة براسي بلي راني ما درت حتى حاجة؟ كتفيقي في الصباح راسك عامر بليستا طويلة عريضة ديال المهام، خاص الدار تكون كتشعل، الدراري خصهم يكونوا هما الأوائل، الخدمة خصني نساليها في الوقت، خاص الشكل يكون مثالي، خاصني نكون نقية في حالتي، مخاصش يبان عليا التعب. ووسط هاد الجري كامل إلا غير تحرقات لك الكيكة ولا نسيتي ورقة مهمة، كيبدا داك الصوت الداخلي كيوبخ فيك. شفتي شنو درتي؟ أنا إنسانة فاشلة، أنا مقصرة، راه عمرك غادي توصل داكشي اللي بغيتي. هاد الشعور بالذنب اللي كياكلك من الداخل، هاد الرغبة باش كلشي يكون قاط بالمسطرة، هي اللي كنسميوها فخ المثالية الزايدة. هاد الفخ كيشبه لواحد السراب، كل ما جريتي عنده باش ترتاحي كيبعد عليك وكيخليك غير هطشانة ومهلوكة. اجي اختي نفهمو اشنو كيطرى لداخل فهاديك النفس اللي ربي كرمها. من الناحية النفسية هاد المثالية ماشي هي النجاح ولا الطموح، بل هي واحد الدرع كنبغيو نتخباو وراه حيت خايفين من حكم الناس علينا. راه حنا كنعيشو فواحد القلق مستمر، anxiety. الدماغ كيبقى خدام 24 ساعة، هادشي اللي كنسميوه التفكير الزائد. كتولي كتركزي غير على النواقص واخا ديري 100 حاجة زوينة في نهارك، عينك كتمشي غير لديك الغلطة الصغيرة اللي درتي، وهادشي كيخلي تنظيم المشاعر عندك مخربق. دغيا كتنفجري، دغيا كيبكيك أبسط شيء، وحاسة بلي البطارية ديالك دائما خاوية. هاد العيا ماشي عيا ديال الخدمة، هاد العيا عيا ديال الروح اللي ما كترتاحش. اجي دابا نرجعو للأصل، الكمال لله وحده. حبيبة ديالي، واش فكرتي يوما باللي هاد المثالية اللي كتجري موراها راها نوع من التكبر على الضعف البشري ديالنا؟ الله سبحانه وتعالى خلقنا ضعفاء وخلق فينا النقص باش نرجعوا لعندو، باش نكونوا دائما محتاجين ليه. الله سبحانه وتعالى هو الوحيد اللي كامل، وحنا العباد ديالو. الجمال ديالنا كاين في هذيك النضوء وهذيك العثرات اللي كتعلمنا التواضع وكتعلمنا الاحتياج الى الله والتذلل له. ملي كتحاولي تكوني كاملة راه كتحاولي تهزي حمل ماشي ديالك. ربي قال لنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ربي عارف الوسع ديالك وعارف الجهد ديالك وعارف اللي راكي كتقاتلي. هو سبحانه وتعالى كيشوف السعي ديالك، كيشوف المجهود اللي كديري، ماشي النتيجة النهائية اللي انت خايفة منها. الطمأنينة الحقيقية كتبدا ملي كتسلمي أمرك لله وكتقولي يا ربي أنا درت اللي في جهدي، يا ربي الباقي عليك. هاد التسليم هو اللي كيطفي العافية ديال القلق اللي شاعلة في الصدر ديالك. دابا أجي نفهمو أو نعرفو كيفاش نخرجو من هاد الفخ بشوية علينا. ما غاديش نقول لك تبدلي ما بين ليلة وضحاها لأنه شيء مستحيل، ولكن بغيتك تجربي هاد الخطوات الصغيرة بحال إلا كترجعي كتصاحبي مع راسك من جديد. أولا تعلمي تقولي لا لهاديك الصورة الذهنية اللي في بالك. ملي كيبدا عقلك يقول لك خاصني تجمعي الصالون دابا وتخافيك الموت ديال الناس، جاوبي نفسك باللي أنا الصبر يقدر يتسنى، ولكن صحتي ونفسيتي هي الأمانة اللي غادي تحاسب عليها. أنا شخصيا كنت من الناس اللي ضروري مناش إلا ما كانت الدار متسولة كتشعل ويكون كلشي مجموع واخا على حساب الصحة ديالي. ولكن مؤخرا تعلمت أنه هادشي غير كيهلك صحتي، أنه من بعد نهار طويل ومتعب، أنه في العشية ملي كيجي الجسم ديالك كيطلب منك الراحة وكتحسي براسك أنك عيانة وباغا تنعسي، كلشي كنحطو من إيدي وكنمشي نرتاح. كنفكر بأنه يصبح ويفتح، ماشي مشكل إلا الصالون بات مرود أولا الماعن ما باتوش مغسولين كاملين، المهم أنني أنا نكون مرتاحة. ثانيا قانون 80%، ماشي ضروري يكون كلشي 100%. إلا درتي غير 70% ولا 80% من داكشي اللي بغيتي راه أصلا برافو عليك. القبول ديالك فين وصلتي هو الدواء ديال المثالية. تقبلي بلي نهار كيكون فيه الضحك وفيه البكاء، فيه الإنجاز وفيه الفشل، فيه المشاعر المزيانة والمشاعر اللي ما مزياناش. ثالثا صغري الواجبات وكبري الامتنان. في بلاصة ما تبقاي تشوفي شنو ناقصك كل ليلة قبل ما تناسي، تفكري 3 ديال الحوايج ولو بساط اللي درتيهم اليوم انتي فرحانة. مثلا انك دوزتي
واحد العشية زوينة مع ولدك، ولا ضحكتي ضحكات مع ولدك، أو شديتي جلستي شربتي القهوة ديالك بكل هدوء. واش عاونتي شي حد بكلمة زوينة، أو لا سمعتي شي صديقة طبطبتي عليها. هاد اللحظات هي الحياة الحقيقية، ماشي الكمال اللي في الخيال ديالك. رابعا الرحمة بالذات، self compassion. هضري مع راسك بواحد الحب، وهضري مع راسك كأنك كتهضري مع نفسك مني كنتي صغيرة. مثلا اسمك مريم، كتهضري مع مريم الصغيرة، هضري معاها كأنها طفلة صغيرة بكل حب وبكل ود، وما تلوميهاش وما تحتقريهاش وما تنقصيش منها. هضري مع راسك بحال كتهضري مع أعز صديقة عندك. إلا جات عندك الصديقة ديالك مثلا غلطات وتتعاود لك على شي تصرف، واش غتعايريها وتجرحيها؟ أكيد لا. غادي تقولي ليها هانية حنا كنغلطو، علاش كتقسي على راسك انتي؟ علاش كتسني من نفسك انك تكوني سوبر وومن؟ لا، ارحموا ريوسكم. الرسول صلى الله عليه وسلم وصى علينا ورفقا بالقوارير. علاش؟ حيت حنا حساسات، ما خاصناش نكونوا فينا واحد القسوة تجاه الأنفس ديالنا. كوني حنينة على راسك، راه ربي الرحيم كيبغينا نكونوا رحماء بأنفسنا قبل ما نكونوا رحماء بالآخرين. أختي العزيزة، الحياة قصيرة بزاف باش نضيعوها وحنا كنحاولوا نرضيو وهم اللي سميتو المثالية. الدار اللي فيها الروينة راها دار فيها الحياة، فيها ناس أحياء لداخل، والدراري اللي هما كيشاغبوا راهم دراري صحيين ودراري عاديين طبيعيين. وانتي اللي كتعبي وكتغلطي راكي إنسانة حقيقية وعندك قيمة كبيرة بلا ما تحتاجي تبرهني عليها لحتى واحد. الجمال ديالك كاين في ديك العفوية، في هداك التقصير، في هذيك الأخطاء اللي كتخليك تسجدي لسيدي ربي وكتطلبي منه العون، في هذيك القوة اللي كيعطيها لك الله من بعد ما كتسكني ليه وكتعترفي بأنك إنسانة لا حول لك ولا قوة من غير أو من دون الاستعانة بالله سبحانه وتعالى. دابا سي العزيزة وصلنا للنهاية ديال هذا البودكاست، وبغيت ندعي لك دعاء من القلب. يا ربي نزل السكينة على قلب كل أخت حاسة بالثقل. يا ربي برد عليها نار القلق، وعلمها كيفاش تبغي راسها وترحم راسها وترحم الضعف ديالها. اللهم اجعل رضاك هو غايتنا، وطاعتك هي راحتنا، وبدل خوفنا وقلقنا طمأنينة ويقين بلي كل شي بيديك، وبلي نيتنا الصافية عندك كافية. ارتاحي يا اختي، ارتاحي. راه البركة كتحضر ملي كيكون القلب هاني، ماشي ملي كيكون كلشي ما مثالي. يا ربي يا لطيف الطف بها، وعلم قلبها الرفق بنفسها كما كترفق بعبادك، واملأ صدرها طمأنينة، وانزع منها ثقل المقارنة والخوف، واجعلها ترى قيمتها بعين الرحمة لا بعين القسوة. اللهم ارزقها سكينة تعرف بها أن ما تبذله يكفي، وأنها كما هي الآن قريبة منك ومحاطة بعنايتك. شكرا لأنك كملتي البودكاست حتى النهاية. إلا كنتي بغيتينا نهضروا في مواضيع أخرى ما تنساش تحطيهم ليا في التعليقات، ما تنساش لايك وسبسكرايب باش دائما يوصلك الجديد ديالنا. ونلقاك على خير، نشوفك إن شاء الله بكل صحة وسلامة وعافية نفسية، وفي أمان الله.